هاد المكونات مع شوية الحامض وجوج راس ديال الثومه. بالنسبة للحشوه غادي نحتاجو vermicelle مع شوية ديال العنب ابيض، غادي نخويو عليها الماء طيب ونخلوها تطلق. السلام البنات، بالنسبة للشرمونه غنحتاجو القزبر والمعدنوس، قزبر يابس، كمون، خرقوم، سكينجبير، مليحة، خرقوم احمر ودريز ديال الثومه. غادي نضيفوا ليه واحد شوية ديال صوص الصوجه وشوية ديال زيت العود، وغادي نخلطوا كلشي باش غادي نخلطوا بهم الحوته، نشرموها من على برا من الداخل. هانتوما البنات شرمت الحوته كيف ما كتشوفوا من الداخل ومن على برا، غادي نخليها ترتاح ومن بعد غادي نعمروها. هانتوما البنات ال vermicelle عمرت بها الحوته ديالي من بعد ما خلطتها مع شوية شرموله وشوية العنب الابيض كيف كتشوفوا. غادي نزوقها بال tomates cerises. هانتوما البنات الحوته ديالي كيفاش زوقتها، نتلاقاو من بعد. ها الحوته ديالنا البنات كيفاش كتجي، بالصحة والراحة.